هسه راح يجي بالمطار. هاي شوفها راح ينزل. لابس شيء براسه؟ خوذه، اي لابس. خوذه، بس خوذه. هو وقف البنوك. ختل. ذيك باحة ليش فتحت الباب؟ إذا ما حد اللي نسبت. وصل يم سيارتي وحيركب. هذيك وحده يمكن نزلت من يمها؟ اي وحده وياها. بعد وين ظلت؟ بالبيت شنو؟ نجرب. لان على ذيك الفترة. هذيك هاي الشاله مالتها واقعه هناك، الظاهر انهزمت. يجوز تبقى وياه؟ لا، ايش علينا؟ بعد وينها؟ وين راحت؟ انهزمت، ركضت.